عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة Creation by Fati. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نخدم معكم واحد المخده صغيرة هديه لعيد ميلاد باسم رميساء، احلى البنات رميساء. غادي نخدمها معكم بالتطريز اليدوي والصباغه على الثوب. هانتوما كيف ما كتشوفوا غادي نحتاج الصباغه، كاينه جوج les marques ديال الصباغه، كاينه باخاريتا وكاينه هنا بيبيو، كاينه على الثوب وكاينه على الزجاج، كاينه بجوج بنفس الاسم، كاينه باخاريتا وبيبيو. بالنسبة ديال الثوب كتلقاه هنايا couleur pour tissu، هاي نتمنى تكون كتبان لكم couleur pour tissu. وغادي نحتاجو pinceau نمرة 0، شيتا بنمرة 0 كتجي هكا رقيقة، هاي كتشوفوا كتجي رقيقة، هي كاين النمرة 0، النمرة 0 كتحكموا فيها كيف ما بغيتو، كتجي مع القنات، كتجي حاجة صغيرة، المهم هي زوينة. وبالنسبة للخيط غادي نحتاج غير الخيط العادي، غادي نخدم فيه بال mauve وال saumon. غادي نبداو دابا، غادي نطرز معكم احلى البنات كيف ما العادة. الخيط كنديرو على 3 الشعرات، والابره كتكون رقيقه ما تكونش غليظة، والمرمى تكون مزيره مزيان. كنت déjà قلتها في les vidéos اللي قبل، المرمى خاصها تكون مزيان مزيره، حيث الا كانت مرخوفه من بعد ما غتحلوها غادي تولي الخدمة غتكمش. اذا من الاحسن تكون مزيره المرمى مزيان، والثوب مطلوق، وتجيكم الكتابة مزيانه. كيف ما كتعرفوا انا الاسماء كنخدمهم بالغرز الحاشو. غرز الحاشو كتجي طريقه سهلة وبسيطة لاي واحد فيكم، كتجي طريقه سريعة ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. الا كانت عندكم شي طلبية هكايا مزروبه كنفضل نخدمها بغرز الحاشو. كتشوفوا من بعد ما ساليت رميساء واحلى البنات، دابا غادي ندوز لهاد البنيوته هادي. انا déjà صبغت الكيكه، وهنايا غادي ندوز لها ال traçage بال moutarde باش نلون الشميعه، وهنايا غندوزو للكسيوه. الكسيوه غادي نحتاج ال rose. تبعوا معايا الطريقة كيفاش غنصبغها. هكا بغيتو تحطوها على الارض بالحق تكونوا دايرين شي حاجة لتحت باش ما تهبطش الصباغه. انا غنبقى غير شاده هكا المرمى كنبقى نصبغ. عندكم pinceau كبيرة خدموها، انا هذه صغيرة، هاني نجيب وحده كبيرة شوية. انا هنا خليت هاد ال pinceau هكا شوية قاصحة باش مابقاش تشنتف ليا ملي نكون كنصبغ. كنبقى غاده المهم حتى نلون هذه كاملة الكسيوه ونتلاقاو من بعد. هانتوما كيف ما كتشوفوا كان هذا هو الشكل النهائي ديال المخدة. هنايا بالنسبة لهذه الصباغه باش ما تحيدش لنا مع التصبين، كيخصنا ضروري نصلحوها لمدة 5 ديال الدقائق، ضروري المدة ديال 5 دقائق. راه كاينه عندنا في القريعه ديال الصباغه، هي ضروري مصلوح مده ديال 5 دقائق. في PVO Pajarita بنفس الشيء، بجوجهم غير كتسالي الصباغه كتنشف مزيان المدة ديال 5 دقائق، كتبقاي تصلحيها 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 مزيان مده ديال 5 دقائق ومن بعد كتحيد. انا غنجرب معكم واحد الثوب كنت خدمت فيه واحد الرشيمه باش تشوفوا بان الصباغه ما كتحيدش في مرة. كيف كتشوفوا معايا ها هو الطريف ديال الثوب كنت خدمت فيه هاد الرشمه هادي، انا غنخشيه وسط الماء. هاي ما كتسيح صباغه ما والو. هاي عاد غنحكوها، انا كنفرك ماشي كنفركها، كتشوفوا الماء مازال نقي فيه والو. والرشمه مازال هي الرشيمه بقات كيف ما هي. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال المخدة ديال رميساء، كتجي بهذا الشكل زوين وانيق. كنتمنى ديال الحلقة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires، ولا وصلتوا حتى لهاد اللحظة هذه ما تنساو partager، واللي اول مرة غادي يشوف القناة ديالي تابونا معايا.